كسور عظم الترقوة. كسور الترقوة شائعة وتحدث في جميع الأعمار، غالبا نتيجة صدمة مباشرة أو غير مباشرة على منطقة الكتف. بالإضافة إلى أطباء الجراحة العظمية، يجب أن يكون الأطباء العاملون في قسم الطوارئ والعيادات العامة على دراية بالأعراض الشائعة والمضاعفات لهذه الإصابة، إضافة إلى التدبير. تأخذ الترقوة شكل حرف S، وهي العظم الذي يربط الذراع بالجسم. تقع الترقوة بين لوح الكتف والقفص الصدري من خلال التمفصل مع عظم القص. موقع الترقوة السطحي تحت الجلد والقوى المنقولة عبرها وقلة الدعم العضلي والرباطي يجعلها أكثر سهولة للكسر. السلسلة الأوسط من الترقوة هو أنحف منطقة في الترقوة، لذلك تحدث معظم الكسور في هذا الجزء. تقع الترقوة فوق العديد من الأعصاب والأوعية الدموية المهمة. يمر الشريان والوريد تحت الترقوة وأعصاب الضفيرة العضدية معا تحتها، ومع ذلك نادرا ما تتعرض هذه البنى الحيوية للإصابة عند حدوث الكسر. قد تؤدي الأطراف الخشنة لعظم الترقوة المكسور في حالات نادرة إلى إصابة هذه البنى. تقسم كسور الترقوة إلى 3 أنواع حسب مكان الكسر. كسور منتصف الترقوة تحدث في الثلث المركزي من العظم وتشكل 75% من كسور الترقوة، ويمكن أن تكون شرخا بسيطا في العظم أو كسر متبادل بشدة. كسور الترقوة البعيدة تحدث بالقرب من نهاية الترقوة عند مفصل الكتف وتشكل 20% من كسور الترقوة. كسور الترقوة القريبة وهي الكسور القريبة من القص، وهي الأقل شيوعا وتشكل 5% فقط من كسور الترقوة. تنقسم كسور الترقوة البعيدة إلى 5 أنواع بناء على علاقة الكسر بالأربطة الغرابية الترقوية والمفصل الأخرمي الترقوي. النوع الأول يقع فيه خط الكسر إلى الوحشي من الأربطة الغرابية الترقوية. الرباط شبه المنحرف أو الرباط المخروطي سليم، ويعتبر هذا الكسر ثابتا. الكسور من النوع الثاني غير ثابتة وتقسم إلى قسمين. نمط 2A الكسر يقع للأنسي من الرباط الغرابي الترقوي مع تبدل شديد للجزء الأنسي للترقوة. الرباط المخروطي والرباط شبه المنحرف سليمان. نمط 2B يحدث الكسر عبر الرباط الغرابي الترقوي، مما يؤدي إلى تمزق الرباط المخروطي ويبقى الرباط شبه المنحرف سليما، ويتبدل القسم الأنسي للترقوة بشدة. النوع الثالث كسر الترقوة القاسي داخل المفصلي الذي يمتد إلى المفصل الأخرمي الترقوي. الرباط المخروطي والرباط شبه المنحرف سليمان، ويعتبر كسرا ثابتا. النوع الرابع من كسور الترقوة البعيدة تشاهد عند الأطفال بسبب تمزق في الكم السمحاقي السميك وليس كسرا حقيقيا بالعظم، ويسمى خلع المفصل الأخرمي الترقوي الكاذب. ينزاح الجزء الأنسي من الترقوة إلى الأعلى حيث ينفصل الكم السمحاقي عن العظم. الرباط المخروطي والرباط شبه المنحرف سليمان. لقد تحدثت عن هذه الإصابة وعلاجها في فيديو خلع المفصل الأخرمي الترقوي. النوع الخامس يحدث فيه انقلاع في الأربطة مع جزء صغير من الحافة السفلية للترقوة. الرباط المخروطي والرباط شبه المنحرف سليمان، ويعتبر كسرا غير ثابتا. عندما يتبدل كسر الترقوة فإن القطعة الأنسية القريبة من العظم تتبدل بشكل شبه دائم للأعلى بسبب سحب العضلة القصية الترقوية الخشائية والتي ترتكز على الجزء القريب من الترقوة، بينما يتبدل الجزء الوحشي البعيد إلى الأسفل بسبب وزن الذراع. غالبا ما يحدث تقاصر أي انسحاب نهايات العظم المكسورة خلف بعضها البعض بسبب العضلة الصدرية الكبيرة والعضلة العريضة الظهرية. الأسباب: يمكن أن يؤدي السقوط العنيف على الكتف أو الذراع الممدودة إلى كسر الترقوة. كسور الترقوة شائعة في الرياضات التي تتطلب الاحتكاك الجسدي ككرة القدم والمصارعة وغيرها. يمكن لعظم الترقوة أيضا أن ينكسر في حوادث السير. تحدث الكسور الجهدية بشكل مخاطل بسبب الإجهاد المتكرر على الترقوة القريبة أثناء القيام بنشاطات معينة كالتجديف مثلا. عند الأطفال حديثي الولادة ترتبط هذه الكسور بشكل أكثر شيوعا بالولادات الصعبة. عند الأطفال إذا لم يكن هناك قصة إصابة رضية واضحة فيجب أخذ سوء معاملة الأطفال والإيذاء الجسدي بعين الاعتبار. الأعراض: ألم يزداد مع حركات الكتف، تورم، ألم وإيلام بالضغط الخفيف على مكان الكسر، كدمات، تشوه مرئي أو انتباج وبروز فوق بؤرة الكسر، صوت فرقعة أو طحن عند محاولة تحريك الكتف. قد يحتضن المريض طرفه المصاب بذراعه السليم. الطفل حديث الولادة لا يحرك ذراعه لعدة أيام بعد كسر الترقوة المرتبط بالولادة. التشخيص:
سيسألك طبيبك عن أعراضك وكيف حدثت الإصابة. سيقوم بعد ذلك بفحص كتفك فحصا سريريا دقيقا. من المهم تقييم العلامات الحيوية وإجراء فحص عصبي وعائي وفحص للرئة عند جميع المرضى الذين يعانون من كسور الترقوة، خاصة إذا كان الكسر ناتجا عن صدمة عالية الطاقة كحوادث السير. سيطلب طبيبك أشعة سينية للمساعدة في تحديد موقع الكسر وتقييم شدته. يمكن كشف معظم كسور الترقوة بالصورة الأمامية الخلفية. في حال الاشتباه في وجود كسر وكانت الصورة الأمامية الخلفية غير واضحة، يمكن طلب صورة أمامية خلفية مع ميلان 45 درجة لتقييم الترقوة بشكل أفضل. في حال حدث تقاصر وكان القياس الدقيق لمقدار القصر ضروريا، فمن الأفضل إجراء صورة شعاعية للصدر خلفية أمامية لمقارنة أطوال الترقوة المصابة وغير المصابة. بالإضافة إلى فحص الترقوة، يجب على الطبيب أن يبحث بدقة عن الكسور المرافقة في لوح الكتف، خاصة في حالات صدمات عالية الطاقة. لذلك سيطلب أيضا صورة بسيطة لكامل كتفك. مثلا تسبب كسور عنق الجوف العنابي المترافق مع كسر الترقوة بنفس الجهة ما يسمى بالكتف العائم، حيث لا يوجد اتصال عظمي ثابت بين الطرف العلوي والجذع. تتطلب هذه الإصابة غير مستقرة تدبيرا عاجلا. العلاج: يفضل العلاج غير الجراحي تقريبا لجميع كسور الترقوة الحادة الغير متبدلة أو المتبدلة بشكل خفيف. الكسور المتبدلة عند الأطفال أصغر من 12 عاما، نظرا للقدرة الكبيرة لإعادة تشكيل العظم عند هذه الفئة العمرية، حيث يعاد تشكيل الترقوة بشكل ممتاز خلال عام واحد، وعدم الاندمال أو الاندمال المعيب نادر الحدوث. كسور الترقوة القريبة المتبدلة إلى الأمام: المرضى الذين يعانون من تبدل كبير ويرفضون الجراحة، وعند المرضى المتقدمين بالعمر الغير قابلين للجراحة. عادة ما يتم استخدام الوشاح المعلق للزراعة لإبقاء ذراعك وكتفك في مكانهما أثناء شفاء الإصابة. يفضل العلاج بالوشاح على المشد بشكل رقم 8 figure of 8 لأنه يمكن تحمله بشكل أفضل ويعطي نفس النتائج. يعتمد طول المدة اللازمة للتثبيت على شدة الإصابة. يمكنك البدء بالتمارين النواسية بمجرد أن يسمح لك الألم بذلك. انحني إلى الأمام عند الخصر ودلي ذراعك وقم بعمل دوائر برفق. يمكن أن تساعد مسكنات الألم في تخفيف الألم حتى يشفى الكسر. يمكن أن يساعد وضع الثلج على المنطقة المصابة لمدة 20 إلى 30 دقيقة كل بضع ساعات خلال أول 2 إلى 3 أيام بعد كسر الترقوة في السيطرة على الألم والتورم. ستحتاج إلى زيارة طبيبك بانتظام حتى يشفى الكسر. خلال هذه الزيارات ستجري أشعة سينية للتأكد من أن العظام تلتئم في وضع جيد. عادة ما يستغرق اندمال الكسر من 3 إلى 6 أسابيع للأطفال، ومن 6 إلى 12 أسبوعا للبالغين. قد يستغرق الشفاء وقتا أطول عند مرضى السكري وعند المدخنين. الترقوة التي تنكسر أثناء الولادة تدبر من خلال التحكم بالألم والتعامل الحذر مع الطفل، ويمكنك استخدام رباطة خاصة للرضاع. عادة ما تلتئم كسور الترقوة عند حديثي الولادة بسرعة خلال أسبوع. من الشائع بعد كسر الترقوة حدوث ضعف في الكتف والذراع. بمجرد أن يبدأ الكسر بالاندمال سيقل ألمك، وقد يحيلك طبيبك إلى العلاج الطبيعي لبدء تمارين تساعد بمنع التيبس والضعف. يجب تحويل إلى الجراحة الإسعافية خلال 24 ساعة من حدوث الكسر المرضى البالغين والأطفال الذين يعانون من كسر ترقوة مفتوح، كسر متبدل بشدة ومهدد لسلامة الجلد بسبب الخطورة العالية لأن يتحول الكسر المغلق إلى كسر مفتوح. كسور الترقوة الدانية المتبدلة للخلف لأنها تهدد سلامة بنى حيوية، وفي حال الإصابة الوعائية العصبية. وهناك حاجة إلى جراحة عاجلة في غضون يوم أو يومين للمرضى الذين يعانون من الكتف العائم. كما يحال البالغين والأطفال الأكبر من 12 عاما إلى الجراحة في حالات الكسور مع تقاصر 2 سنتيمتر أو أكثر، أو تبدل أكثر من 100% في بؤرة الكسر، أي أن الأطراف المكسورة لا تتلامس على الإطلاق، أو عندما تكون الكسور مفتتة. الاندمال المعيب أو عدم الاندمال بعد 16 أسبوع من الكسر بحال وجود أعراض، وفي حالات الردود المتعددة عندما تكون الحركة الباكرة للمريض مرغوبة. خيارات العلاج الجراحي هي الرد المفتوح والتثبيت بصفيحة وبراغي. وبشكل أقل شيوعاً، التثبيت داخل النقي لكسور منتصف الترقوة. يعد التثبيت داخل النقي جيداً، ولكن تبقى الصفيحة هي الخيار المفضل لدى العديد من الجراحين. التعافي وإعادة التأهيل بعد كسور الترقوة. عادة ما يتم استعمال الوشاح المعلق للزراعة بعد العملية لمدة أسبوع أو أسبوعين للسماح بالتئام الجرح. بعد الجراحة قد تشعر بالصفيحة تحت جلدك نظراً لأن الترقوة تقع مباشرة تحت الجلد. قد يظهر بروز وتكتل فوق بؤرة الكسر أثناء اندمال الكسر كجزء طبيعي من عملية الاندمال. يمكن رؤية هذا البروز بوضوح كونه يقع تحت الجلد مباشرة. هذا النتوء يصغر مع الوقت ويختفي،
لكن عند بعض البالغين قد يبقى بروز صغير بشكل دائم. لا تتم إزالة الصفيحة بشكل روتيني بعد التئام الكسر إلا إذا تسببت بمشاكل واختلاطات. أما بالنسبة للتثبيت داخل نقي فتزال مواد الاستسجال بمجرد أن يلتئم الكسر. يعود معظم المرضى إلى أنشطتهم المعتادة في غضون 3 أشهر من الإصابة. سيخبرك طبيبك عندما تكون إصابتك مستقرة بدرجة تسمح بذلك، لأن العودة إلى النشاط الطبيعي أو رفع وزن بذراعك قبل أن يسمح لك طبيبك قد تؤدي إلى تبدل الكسر أو كسر مواد الاستسجال. يلعب العلاج الطبيعي دورا مهما في العودة إلى الأنشطة الطبيعية، ومن الضروري العمل مع أخصائي العلاج الطبيعي لاستعادة الوظيفة الكاملة للكتف. يمكنك العودة إلى القيادة بعد 6 أسابيع من إصابتك، بشرط استعادة قوة ذراعك وأن تكون قادرا على رفعه دون ألم. توقع أن تأخذ إجازة من العمل لمدة 2 إلى 6 أسابيع على الأقل إذا كانت وظيفتك مكتبية، ومن 3 إلى 4 أشهر في حال تطلب عملك جهدا بدنيا كبيرا. قبل العودة إلى الرياضة يجب أن يتمتع الرياضي بنطاق كامل من الحركة وقوة كتف طبيعية ودليل سريري وشعاعي على التئام الترقوة وعدم وجود إيلام بالجس. يمكنك العودة إلى الرياضات التي لا تتضمن احتكاك جسدي كالجري أو السباحة خلال 6 أسابيع، وإلى الرياضات العنيفة ككرة القدم في غضون 8 إلى 16 أسبوع بعد الجراحة، وما بين 3 إلى 4 أشهر حتى يتشكل التحام عظمي قوي عند الذين عولجوا علاجا محافظا. في حالة إجراء الجراحة يوصي بعض الجراحين بإزالة مواد الاستسجال قبل العودة إلى ممارسة الرياضة. عادة ما تتم إزالة هذه المواد بعد عام واحد من تركيبها. لتقليل خطر الانكسار يجب على المريض الانتظار 6 إلى 8 أسابيع بعد إزالتها حتى تمتلئ فتحات البراغيث بالعظم قبل العودة للعب.